السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه سلسلة تمارين sur les machines électriques. واليوم إن شاء الله sur le quatrième exercice sur la machine asynchrone. عندنا un moteur asynchrone triphasé à rotor en court-circuit. Possède des enroulements statoriques tétrapolaires, donc on a le nombre de paires de pôles qui est égal à 2, branché en étoile. Sa plaque signalétique porte les indications suivantes. On a la tension d'alimentation 380-50 Hz, on a la puissance utile, on a la vitesse de rotation, on a le facteur de puissance. À la charge nominale, le moteur absorbe un courant en ligne d'intensité 8 ampères, donc le courant I. La résistance mesurée à chaud entre deux bornes du stator est de 0,9 ohms. Au démarrage, le moteur développe un couple utile de 85 Nm. On considère que la caractéristique mécanique, le couple utile en fonction de la vitesse, une droite dans sa partie utile et une droite dans sa partie utile, معناها la partie utile تكون une droite. وكذلك on néglige les pertes fer rotoriques ainsi que les pertes mécaniques. أول سؤال, déterminer le glissement. Pour le glissement إخواني الكرام, déterminer la vitesse du synchronisme et le glissement. La vitesse de synchronisme إخواني الكرام NS كلكم تعرفوا بلي تساوي la fréquence fois 60 sur le nombre de paires de pôles اللي هي 50 fois 60 sur 2, donc تجيني 1500 tours par minute. دونك جاوبت هنا مباشرة لأنه ما يحتاجش كتيبة كثيرة. صح. بالنسبة للجليسمون، الجليسمون كذلك كلكم تعرفوه، الجليسمون يساوي NS moins N sur NS. هذه 1500 وهذه عطاوها لي في لينونسي 1440 ودير التعويض نتاعك. هذه إذا جاوبنا عليه، هذه 1440 تور بار مينيت. بالنسبه للجينيتي هنايا يسوفي برك يكونوا هوموجين. معليش تخدم بالراديون بار سكوند بصح في زوج، او بالتور بار مينوت بصح في زوج. ما تخلطش ماشي الان اس زعما بالتور بار مينوت والان بالراديون بار سكوند او العكس، هذا ممنوع. بصح تور بار مينوت مع التور بار مينوت سير تور بار مينوت تمشي، راديون بار سكوند ناقص راديون بار سكوند على راديون بار سكوند يمشوا. علاش؟ لانه الجليسمون سون يونيتي، le glissement sans unité. Donc, المهم تكون الأمور homogène. Donc, يقول لك la puissance absorbée et le couple utile. بالنسبة ل la puissance absorbée إخواني الكرام، كلكم تعرفوا بلي تساوي راسين دو 3 U I كوسينوس في. طبعا المعلومات كلها متوفرة. هذا عطاوها لي 380، هذا عطاوه لي 8 وهذا عطاوه لي 0.8. كلهم دي دوني في لينونسي ديكزيرسيس. هاوليك لو كورون، هاوليك لا طونسيون، هذه لا طونسيون، هاوليك لو فاكتور دو بيسونس كوس في. فاكتور دو بيسونس معناه كوس في إخواني الكرام. صح. إذا كذلك جاوبنا على لا بوس ابسوربي. بقى لنا لو كوبل اوتيل. بالنسبة لو كوبل اوتيل إخواني الكرام، طبعا نجيبوهم لا بيسونس اوتيل اللي عطاوها لنا. لا بيسونس اوتيل تساوي لو كوبل اوتيل فوا لا فيتاس. هنا لا فيتاس لازم تكون بالراديون بار سكوند. اجل لا بيسونس عندها اونيتي اللي هو لو وات، وهذا راهو بنيوتن متر، دونك لازم تخدم هنا بالراديون بار سكوند. ولو كوبل اوتيل يساوي لا بيسونس ابسوربي عفوا لا بيسونس اوتيل سور لا فيتاس. طبعا هذه عطاوها لي ولا فيتاس عطاوهم ليها من هنا. عفوا نغلق هذه الاشارات هذو ما حبوش يروحوا. لا بيسونس اوتيل هاي ليك
لا فيتاس هذيك. اذا علاش؟ لانه ما تجبد لكم فونكسيون نومينال، ولا بلاك سينياليتيك يعطي لي الفونكسيونمون نومينال. لهذا انا سمحت لنفسي نستعمل لا فيتاس هذه مع لا بويسونس اوتيل هذيك باش نجيب لو كوبل نومينال. الان اخواني الكرام كملنا من هذا. يقول لك لي بيرت فير او ستاتور اي لي بيرت جول او روتور. لي بيرت فير او ستاتور اي لي بيرت جول او روتور. صح. بالنسبه لهنا اخواني الكرام دائما في هذه الامور لازم دائما تحط قدامك يعني بار ريفلكس تكتب لو بيلون دو بيسونس قدامك باش تفهم واش راهو صاير. لانه كي يكون لو بيلون دو بيسونس قدامك اخواني الكرام راح يسهل لك عده اشياء. بيرت فير ستاتور، بيرت جول ستاتور، ثم نزيدو نمشو باش نلحقو لا بيسونس اوتيل. والضايع راح يكون المره هذه الا بيرت جول بيرت جول روتور. من المفروض بيرت فير روتور، ومن المفروض بيرت ميكانيك. سوبوندون اخواني على بالكم بلي هادو في لونسيك قالوا لي روحوا بزيرو، دونك ما عنديش. لما يكون البيلون قدامي اخواني الكرام كل شيء واضح. لما يكون البيلون قدامي نقدر انا نحسب واش راني حاب. تبعوني اخواني الكرام. لو نخدم بهذا لابارتي لا بيسونس اوتيل واش تساوي هنا؟ لازم نكتب صغير شويه باش تكفيني. لا بيسونس اوتيل هي لا بيسونس الكترومغناطيسيك ناقص البيرت جول روتور. وانا نعرف بلي لا بيسونس الكترومغناطيسيك تساوي البيرت جول روتوريك سور لي غليسمون. هذه نعرفها. دونك لما نرومبلاسي اخواني الكرام واش تولي لي؟ تولي لا بيسونس اوتيل تساوي بيرت جول روتوريك سور لو غليسمون ناقص البيرت جول روتوريك. دونك لا بيسونس اوتيل تساوي 1 سور لو غليسمون ناقص 1 في البيرت جول روتوريك. وبالتالي فاسيلمون تقدر تكتب البيرت جول روتوريك واش يساوي هو لا بيسونس اوتيل سور 1 سور غليسمون موان 0. هذه عطاوها لنا الغليسمون حسبناه. دونك فاسيلمون تحسب لي بيرت جول روتوريك. اون فوا ولاو لي بيرت جول روتوريك متوفرين طبعا بالبيلون هذا نقدر نحسب لي بيرت فير ستاتوريك. بمعنى نعاود نكتب البيلون هنا باش ما يروحليش باش عفوا باش تشوفوه. بالحمر هذا الضياع بيرت جول بيرت فير ستاتوريك، وبعد نخسر بيرت جول روتوريك. طبعا الفير روتور والبيرت ميكانيك قلنا راهم نيجليجي. صح. دوكا يا اخواني الكرام الامور كيفاش تقرا البيلون هذا حقا كنت هضرت عليه شحال من خطره. مثلا لا بيسونس الكترومغناطيسيك واش تساوي هذه ناقص الضايع. يعني هي لوجيك اللي خرج لي اللي خرج لي واش كان ناقص واش ضاع. اللي راه في الجنو اللي راه في الطرف واش ضاع. دونك انا لو كان نحب نكتب نهبط طول لا بيسونس اوتيل واش تساوي. شوفوا معايا مليح. لا بيسونس اوتيل واش تساوي لا بيسونس ابسوربي ناقص بيرت جول ستاتور ناقص البيرت فير ستاتور ناقص البيرت جول روتور. هكذا باش ما ندخلش في الكاميرا. هكذا يا اخواني الكرام. صح. دونك هذه
حسبناها بالدلو، هذه حسبناها، هذه حسبناها، هذه المطلوبة. قالت لي كيفاش نحسب البيرجور ستاتور. نجي لي نونسي دو ليكزيرسيس إخواني، نلقى بلي عطالي لا ريزيستونس وعطالي لو كورون، دونك نقدر فاسيلمون نحسب البيرجور ستاتوريك 3 sur 2 لا ريزيستونس اي او كاري. دونك هذه elle est déjà calculée، دونك فاسيلمون نقدر نحسب البيرت فير ستاتور. واش راح تساوي؟ تساوي هادو كلهم يولوا منا، تولي لا بويسونس اوتيل موان لا بويسونس ابسوربي بلس البيرت جول ستاتوريك بلس البيرت جول روتوريك، ونكونوا حسبنا هذا لي بيرت هذا. دونك الامور يعني تقريبا تطبيقات مباشره، الا في هذه القضيه نتاع لي بيرت ما عليك الا تحط لو بيلون دو بيسونس امامك. اذا بالنسبه للسؤال هذا نظن انه كملنا معه. هنايا يعطينا تمرين سؤال اخر اللي هو en quelle valeur, entre quelle valeur varie le couple utile au démarrage lorsque la tension de l'alimentation varie de plus 5 volts. مثلا نفرضوا عندي une perturbation تاع l'alimentation زائد او ناقص 5، خطره 385 خطره 375 مثلا، او 220 مثلا. حنا كيفاش راح نتعاملوا مع هذا واش يسموها، كيفاش نتعاملوا باش نحسبوا لو كوب اوتيل اون كا وين كان عندي فارياسيون دو ديماراج هذا. طبعا يا اخواني الكرام انا هنا نعتمد باللي عندي هذه القضيه هذه عندي اون دروات عندي اون دروات دون لا بارتي اوتيل، هذه مهمه جدا. دونك انا عندي علاقه خطيه مع لا فيتاس. اذا كي نحب نحسب لا طونسيون نجي ديريكت لهنا باش ما نطولوش عليكم. حنا كلكم تعرفوا لو كوبل دو ديماراج نتاعنا واش يساوي، صح؟ نفرضوا لا طونسيون 220 كي نحو لها 5 تولي 215. انا لو كوب اوتيل تاعي عندي علاقه خطيه، يعني باختصار مادام علاقه خطيه كيما العلاقه الثلاثيه اللي درتها مثلا في التمرين تاع لو موتور كورا كونتيني، دائما نفس الشيء. تبعوني مليح. انا كان عندي مثلا كي كان عندي لو كوبل تاعي 85 كان عندي 220. كي تولي 215 شحال يكون لو كوبل؟ وكي تولي 225 شحال يولي لو كوبل؟ علاش؟ لانه عندي علاقه خطيه. لهذا ما حبيتش نطول فيها بزاف، وتجيني هذه العلاقه اللي راكم تشوفوها لنا هنا. عندي لو كوب نومينال مع لا طونسيون نومينال. مادام عندي علاقه خطيه اذا تزيد ب 5 سنتيمتر الاخر يزيد خطيا معاه، يسوفي تستعمل العلاقه الثلاثيه. اذا الى هنا وصلنا الى نهايه هذا التمرين، نتمنى يكون مفهوم. الى تمرين اخر ان شاء الله، استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.